السلام عليكم، واش راكم البنات؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم في الفيديو جديد، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. سامحوا لي البنات طولت عليكم، توحشتكم كامل، توحشت تعليقاتكم. ندخل القناة البنات نلقاها فارغة من التعليقات، والله نتفكركم لظروف يعني خارجه على نطاقي بسبب نفاس بنتي. الحمد لله على سلاك راسها وسلاك ال bébé تاعها والعقوبة الكل محروم. حبيت نجيب نشارك معاكم اول تحضيراتي للنفاس تاع بنتي. كما تشوفوا البنات هنا بديتها بالروينه ولا السويكه ولا كل واحد كيفاه يقولها. هنا شوفوا البنات هذه عزوزتي اللي قاعدة تصير لي في القمح. اول حاجة احنا نبدو التحضيرات الاولية هو الروينه، يعني النافس نديروها اللي يجوا يهنوا، نديروها للنافس توكلها. كما راكم تشوفوا قاعدة تصير لي في القمح، انا ما نعرفش نصير القمح، ولد قلت لها روحي صيري لي القمح، وهاي تصير لي في القمح البنات. بعد ما صيرته لي نظفته نقيته مليح، يعني كاش ما فيه حاجة كحلة، كاش ما فيه كلش كيما راكم تشوفوا. وقاعدة نتعلم منها كيفاه تصير، يعني ربي يطول في عمرها. بصح يعني يجي نهار نحب نتعلم ندير لبناتي ولا لكنتي ولا لوليداتي الروينه، ما نعرفش نصير القمح. هنا جيت انا البنات عندي القصعه هذه، اللي ما عندهاش طاجين تاع الطين المسرح دير يعني قصعه تعود عندها قديمة تاع الالومنيوم. هنا شوفوا البنات نحط بالكمية تاع القمح ونبدا نحركو كيما هكا. انا نداول عليها انا ولندا بنتي، ساعات دير هي ساعات ندير انا، نداولوا عليها كيما هكا وقليناها لها كامل البنات. ومن بعد بعثتها للطاحونه الترحات، يعني هذوما غير سمعت بها البنات دخلت للسبيطار وانا نبدا بديت نحضر لها. احنا البنات من عادتنا ان ما نديرو والو الوحدة كي تعود enceinte حتى قريب تولد، وبعد نبدو هكا في الحلويات في الروينه، نخدموا لها الروينه. يعني كل وحده واش تحب تحضر، يعني كل وحده كاينين جهة الشر جهة الوسط، ويعني جوي اخرين يديروا طمينه، احنا لا نديروا الزريره. وهاو لكم البنات شوفوا زيماه قليتو على حبه البنات. من بعد درك تشوفوا في الفيديو، وراح ندير لكم نهار طريقه كيف نخدم الزريره تاعنا تاع جهة الشرق، ان شاء الله تعجبكم. هنا بعد ما بعثتها للطاحونه البنات راح نجي نهزها هنا في الدقاق، ما باليش تسموه ولا الغربال ولا، هنا نهزها باش نحكم غير الكعبة الرطب خلاها يجي زي الفرينة البنات، وتجي فيه واحد البنه هايلة. بصح بالنسبة للنافس حنا هنا للروينه هذه للناس الكل، بصح للنافس درك تشوفوا واش راح ندير لها فيها. راح ندير لها فيها البنات قليت الكاوكاو، قليته ورحيته، يعني رحيته في الاشوار برك، وقليت معاه العدس. خاطرش العدس فيه الفيتامينات البنات. هذا الكاوكاو بعد ما رحيته نحي كمية تاع الروينه هذه نديروها spécial للنافس، يعني بلا تاع الضياف، تاع الضياف نخلوها قمح عادي بركة، بصح تاع النافس نديرو فيها كاوكاو، ندير فيها العدس، سيدي اخرين يديروا الحمص، انا ما نديرش فيها الحمص، يعني عنده اضرار يعني تاع les gaz والاخر، ما نحبش نديرهم لها، نديره لها فيه ويدير الامساك. على هذيك ندير لها غير الكاوكاو، درت لها كيلو تاع كاوكاو وكيلو تاع عدس قليتهم البنات. العدس خلطته مع القمح وبعثته للطاحونه ترحى، والكاوكاو رحيته وحدي في الدار، وخلطت لها كلش مع بعضها هكا البنات. ومن بعد كي نجيو نديرو للنفس، هاي الزريره تاع النفس البنات بعد ما نفست بنتي وسلكت على خير، هاي الزريره بالغرس البنات بالجوز، نطيش لها فيها كعبة جوز ولا لوز، المكسرات مليحة للنفس البنات تجبر العظم. ودرت فيها الزبدة الحرة والعسل، العسل ما نديرلهاش الحر البنات خاطرش يوجعها، وانا بنتي ما تاكلش، تاكل غير يعني تشرب غير الحليب بركة. وهنا البنات كما راكم تشوفوا بعد ما نظفت كوزينتي لميت دنيتي، هنا بنتي راهي عندي، على هذيك طولت البنات ما حطيت لكمش فيديوهات. بعد ما فرزنا غسلنا لما لمينا الدنيا لندا من هي فرزت الاخت لمت كلش. وهنا جيت درت معاكم البنات راح ندير من لها عيش سخون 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 البنات. انا كما تعرفوني ما نعرفش نفتل، عطيته لعزوزتي فتلت لي. وهنا جيت فورته هنا كما راكم تشوفوا. ها هو لكم بعد ما فار الفوره الاولى نحطو كما هكا، نبخو بشوي ما ونزيد نعاود له الفوره الثانية حتى نشوفوه طراخ. البنات اللي تحب، يعني كيما حنا كاين اللي تطبخو وكاين اللي تسقيه. انا هنا يعني بعد ما طريته ياسين بخيته يعني مليح، درت له غير سقيته برك، حطيته في السحونه، درت له كمية تاع ملح هكا. شوفوا البنات راني كثرت له الماء، على هذيك راح نسقيه برك ما نطبخوش. واللي يعني تشوفوا ناشف لها تزيد تعطيه غلوه في la sauce. La sauce البنات حنا في جهة الشرق، يعني معظم اللي في جهة الشرق يديروا له الحليب، حنا نديروا له الحليب، خاصة كي ديري له بالحليب تاع الغبرة البنات راح يجي فيه واحد البنه هايلة. هنا انا خلطت، درت حليب شكاير وحليب تاع الغبرة، خلطتهم باش يخفر لي يجي مليح. تعرفوا الحليب تاع الشكاير خفيف، زدت له يعني كمية تاع حليب الغبرة، ودرت la sauce بعد ما طيبته وفورته. La sauce يعني فيضت الحليب ولحته على صوص الحمراء ذيك اللي كنت درتها طبعا بالخضره، لحت فيها اللفت، لحت فيها الكرم، لحت فيها الكوب، الفول، الحمص، هذو هم البطاطا السناريه، الجريوات، هذوما كامل البنات باش يخثروا لينا la sauce تاعنا. ومن بعد زدت الكمية تاع الحليب وفيهم يعني نعت البنات اللي من الشرق ما يعرفوا، بصح يعني من المناطق الاخرى اللي ما يعرفوش، هاو نعت لكم العيش تاعنا كيفاه نديرو. هذا البنات صحن سقيتو للنافس، وصحن سقيتو لوليداتي والزوج تاعي والعزوز، يعني تغدوا مع بعضهم. ودرته لها البنات حار حار تاع نافس كيما نقولوا حنا، كي تلقي حاجة حارة وسخونه تقولي تاع نافس، حتى انا درت هكاكا. وها هنا البنات غدايا حبيت ن partager معاكم، يعني والله ما نصور لكم كل يوم، ما نقعدش مع الضياف، مع تعرفوا هذا داخل هذا خارج، مع النفس يعني اللي يعني واحد واقف طول عليها، القشها، قش ال bébé، القماط، القمايط، يعني تقمطي على هذيك، يعني ما نقعدش باش نصور ن partager معاكم الفيديوهات. هنا هاو الغدا تاعنا البنات، وهنا درت هذاك غدا لولادتي والزوج تاعي. وهنا جيت ندير الرانيا بنتي نفس، ربي يوقف على خير البنيات ان شاء الله، ونقول ندعي لكل وحده متمنيه الذرية، ربي يطعمك لا يحرمك ان شاء الله، وربي ينوب على كل وحده ويحل حزامها، وربي كل واحد متمني حاجة ربي يكمم له بها. هذا هو البنات. شوفوا هنا كثرت لها فيه الخضرة، مليحة الخضرة للنافس البنات باش توقف، مليحة الحاجة السخونه، مليحة الحاجة الحارة يعني للنافس. راح ن partager معاكم الايامات الجاية باذن الله. تشوفوا القهوة اللي درتها لبنتي ان شاء الله تعجبكم البنات. واللي حابين يشوفوا نص الفيديوهات يروحوا لقناة بنتي فضاء ميمي، هي يعني راهي تدي الوقت وتنوض تروح دير ت partager، وانا ما نقعدش هنا. زدت هذا هو البنات الروتين تاع يوم تاع نفاس بنتي، وان شاء الله ن partager معاكم فيديوهات اخرى. في امان.